ديال الكوزينة ديال مرت عبد مولا مول الهوندا. ها تا خدي شو كي مطروزه قلت لك بالنمر. هذه راه محال واش قاده زليجي ولا بناي، هذه راه قاده خياط دار ليها السفيفه. قلت لك عرفتي لا شقيتي في هاد الكوزينة تولي من المحكمة للدار، من الدار للمحكمة، سالينا. والله خدي طيحي شي كاس وتهرسي شي طبسيل في هاد الكوزينة مشيتي جنايات ادعيبو قلت لك ما تخرجيش. والسعودية هاتي اخوتي كويزينه قلت لك ديال النمر الموبره. عرفتي العيالات اللي تشقاو في الكوزينة تتلقاها تطير في المدني والجنائي المسطره المدنية قلت لك حافظها اكثر من المحامي، وتصيفط على la fac دوز ال S1 تجيب mention. هادو هما اللي دوا عليهم الخراز واحد الفيديو تيشقاو في الكوزينة تقول لك خويا اسمح لي انا امي نمشي معاها، انا امي خاصها عليها 16 افري ديال الادوية، نمشي معاك انا تحكروا على الشعب. الوالدة اللي عندهم بسطام كبير هما هادو. كيف ديري الا هرستي شي تفصيل ديال الطوس هنا مشيتي جنايات كانش اللي عقل عليك خويا. تا والله الا النمر قلت وعب مولاو جيب الهوندا وحتي على الجواجي. الناس اللي تيشقاو في هاد الكوزينة كاع ما تدوي معاهم، تعرفوها المحكمة والسيدي ربي سالينا كلمة جوج دعيبوك وتربحك يا والله ترافع معاك تتربحك تخليك تما تترمشك فراقش الجواي دير لك رزقك ديك المحكمة تدعيك طير في المدني الجنائي. او قلت لك كاع les modules حافظاهم يا بلا قرايه بلا حتى حاجة.